كان مزيان. من بعد اخويا مشيتي لقطر القطري والاهلي القطري والخور. دوزتي كلشي ورجعتي للراجا في 2017. جيتي ماركيتي عاوتاني هذيك ال coup franc ديال الديربي، كي درتي ليها؟ تبان لي العروبي مشى. بغا يسبقها. Anticipa هو. Anticiper. عقلتي عليها؟ باي anticiper، ما يعرفش هو ان محسن. ضرب عليه عنده. بحال ضربه مخلى بين النميره كديرها. كتنزل. يا زور تضربها، يا زور هذا واحد الصباح تضربها تجي فيها. حتى انا ستاتي من رجلي، فهمتي؟ ولكن ما عارفيناش، بس ستاتي من رجلي، عندي زايد في رجلي، فهمتي؟ مره كيجي طريقه يقصني. تجي تاخذ منه باروك، تدير واحد العبار هذا واللي شاد المين. Voilà، هذاك هو الصبع هو اللي عوج لي في الاخر. يا زور يا زور يا زور، تياخذ صباط نمره 42 وصباط 43. هي 44 واللي 143. انا حسيت بك ضربتيها، فهمتي؟ ما عرفتش، حسيت بحال لا. العروبي تلاعب. حتى الاخر ودرت ليه. وصلت. ما دار. وصلت حتى لحدا وهبطات. درت ليه في دارت ليه، فهمتيني؟ هو شنو كان نيتو؟ انه بغى يسبق، لان عارف اني كنضرب شويه ب la force. قال يلا نسبق شويه نجي مع هي هذيك، فهمتي؟ صدق هي من فات فاش وصل دارت ليه. حتى كواري حتى هما كانوا لا شديتي فيهم مزيان تخدع، صلح داود. حتى ديال التاكناوتي راك الشاشه شحال صعيب مع البارة ومشات في واحد ال niveau وهبطات. هذيك واعره صح. اصعب كواري كيما قال موحشير هما اللي تشد فيهم تضربهم فاشلين سالي. مشربطين. طرات لي حنا الديربي ديال جوج كان ماركا جوج على خالد العسكري.